السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الإخوان، حنا دابا في كامبريدج وبالضبط في أكبر جامعة في العالم الناطق باللغة الإنجليزية وهي جامعة كامبريدج. بقاو معنا، ما عندكم فين غتمشيو. نشارك مع الإخوان هذه الأجواء الجميلة صديقي بالقرب من الجامعة. الناس خارجين كما العادة، ولكن المضحك والمثير في هذه القصة كلها هادشي اللي غادي نقول لكم، وهو أنه عبد ربه. المضحك في القصة وهو أنايا، وأعوذ بالله من قولة أنا، كندور في هاد البلاصة اللي هي المقر ديال اللغة والمقر ديال العلم والمقر ديال، ونفس الشخص جبت واحد في اللغة الإنجليزية في البكالوريا. اللي من موراها مشيت زرت أوكسفورد وخدات لينا وقيته باش جينا لهاد البلاصة عاوتاني ندورو فيها ونشوفو الجمال ديالها. فواحد في l'anglais ممكن تجيبك لكامبريدج أو الحاج، إلا ما كنتيش غتقرا فيها غدور فيها على الأقل. مول بيكالا. Everyone jumps off the bridge. Oh, do you know a boy called Tim? Tim. كلشي كيصور. حنا الاخوان دابا في واحد المكان كيقولوا ليه King's College Chapel. كما كتشوفوا من اهم المعالم التاريخية اللي كاينه في ال Cambridge University، ولا غادي تشوف من اهم ما يميزها وهو السقف ديالها، يعد من اطول واجمل الاسقف المزخرفه اللي كاينه في الكنائس في العالم المسيحي. ولا شتي حتى النوافذ، الى ضربتي على النوافذ المزخرفه فهي تعد من اجمل النوافذ اللي كاينه في انجلترا وفي جميع العالم، خصوصا في القرن السادس عشر. وغادي نشوف واحد اللوحة اللي هي مهمة سميتها عباده المجوس كاينه لداخل، ما يميز هذا المكان التاريخي. بلايص كلهم كتلقى غير البيكالات، لان ما يمكنش تمشي. شوف شحال ديال الدنيا عامرة صديق. احسن الامور وهي تمشي. طريق ضيقه والحاج، قلبوا على من ناكل صديقي، كلشي بيكالات، انا ضرب عليهم كلشي بيكالات. وداك السكوتر الناس شادين الصف، مع شنو هنا كاين تورق. كيما نشوف كيف going. That's only for takeaway. البيكالاج الطوموبيلات غيحصلوا هنا. ضرب لي على الاسيويين شحال كاينين الصديق، عجيب. What, where? What's the matter? باش تحيد من الطريق هي. Yeah, ما بغاتش تحيد هي من الطريق. فاش كنهضروا الاخوان على الاسم ديال كامبريدج، فهنا كندوي على واحد المدينة اللي هي عامرة بالطلبه، فتقريبا ما بين كل خمسة ديال الناس غتلقى طالب جامعي. تخيل كتشوف مدينة كلها شباب ومكتبات وبيكالات فيما مشيتي. الجامعة ديال كامبريدج تأسست في 1209، عندها أكثر من 800 عام، وفيها تقريبا 31 كلية، 31 college، وكل كلية عندها المبنى الخاص والنظام الخاص، بحال شي مدينة صغيرة وسط مدينة. هاد الجامعة ربحات تقريبا 121 جائزة نوبل، أكثر من بزاف ديال الدول. بزاف من العقول الكبار قراو في هاد الجامعة وقراو في هاد المدينة هادي، اللي منهم نيوتن اللي دار القوانين الجاذبية، داروين اللي جاب النظرية ديال التطور، وستيفن هوكينغ اللي فسر لنا أسرار الكون. بغيت نزيد واحد المعلومة أخرى. كتشوف البنايات كي دايرين، إلا شفتي البنايات اللي هاد النوعية ديال البنايات كتسمى البنايات القوطية، على الطراز القوطي. ولاحظت واحد الحاجة اللي هي عجيبة، وأنه أكثرية ديال السياح هنايا وهما الآسيويين. يعني كندخل للقهاوي كتلقاهم عامرين، الريستوروات عامرين غير الشينوا. فاش سولت لقيتهم بانهم كيديروا الرحلات، كيشجعوا ولادهم باش كيديروا الرحلات للجامعات المشهورة حول العالم، واللي من بينها اوكسفورد وكامبريدج، وكيخسروا على ولادهم فلوس باش اما يقراو ولا باش ياخذوا تجارب ويشوفوا الناس وكذا. هذا من الامور اللي هي مهمة صديقي. حنا الاخوان كنشوفوا حنا في ال King Bridge. واحد الحاجه، كاين واحد النهر هنا سميتو الكام. هذا النهر هذا اللي سميتو الكام هو مع ال bridge، فسموها الكامبريدج. هذا الدراري هذا هو ال bridge، اقدم bridge كاين في town، وهذا النهر هو الكام، فتسمات البلاصة تسمات بهذه السميه. السمية ديال النهر وديال ال bridge هي كام Bridge. إلى هنا أيها الأصدقاء انتهت رحلتنا في هذه المدينة الجميلة الرائعة الصغيرة لكنها الكبيرة بثقافتها وبتاريخها وبجامعتها. إلى هنا أيها الأصدقاء كنقول لكم تبارك الله عليكم، وإن شاء الله مرة أخرى لما لا في مدينة أخرى، أو لربما إن شاء الله في دولة أخرى. ما تنساوش تشجعوا خوكم، commentaire زوين، like. فتحياتي لكم، إلى اللقاء، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.